تحلية اللي قد ما تاكلوا منها ما راح تشبعوها. السلام عليكم، معكم الشيف صلاح الباتني. اليوم ان شاء الله راح نشارك معكم تحلية بالفواكه سهلة وسريعة وتنجح معكم من اول تجربه، يعني كامل تقدروا تحضروها وتجي ضربه في البنه. خليكم على الوصفة. اول حاجة نبداو بالطبقه الاولى تاع الجينواز. عندي 3 حبات نتاع البيض يكونوا درجه حرارة المطبخ، قرصة ملح، كاس غير ربع نتاع السكر، وعندي ملعقة صغيرة نتاع la vanille، وراح نخلطوهم بال batteur. واليوم راح نستعمل ال batteur électrique تاع رايلان. شوفوا لي ال design تاعو، اللون ما شاء الله، فيه شاشة رقمية تعطينا قوة السرعة، وايضا فيه des boutons باش نقدروا نتحكموا فيه. فيه ضمان تاع عام والقوه تاعو 400 واط. نخلطوا هذه المكونات كامل مع بعض جيدا حتى يجانسوا، ونجيبوا كاس غير ربع تاع زيت راح نضيفوه على ثلاث دفعات، ما نضيفوش مرة واحدة، ونخلطوه مليح. جبت العصاره ايضا هذه الكهربائية نتاع ريلان، d'ailleurs حكيت لكم عليها من قبل، تعصر الفواكه ما شاء الله. عصرت لهنا حوالي 3 حبات نتاع البرتقال. نحتاجوا كاس تاع عصير البرتقال يكون طازج، ونزيدوا قشور البرتقال. عندي كاس ونص نتاع الفرينة وكيس خميره كيميائية. نخلطوا هذه المكونات، انا بدلت les bras تاع ال batteur حتى نحصلوا على قوام اللي يكون متجانس. نجيبوا بلاطو ندهنوه بالزيت، نحطوا هذاك الخليط، نفوتوا الفرن على 180 درجه، نشعلها من تحت ومن بعد نشعلها من الفوق. عصرت زوج حبات نتاع الليمون اللي راح نشرب بهم الجينواز بطبيعة الحال في العصاره الكهربائية تاع ريلان. بالنسبة للطبقة الثانية وطبقه الكريمة، عندي لتر غير ربع نتاع الحليب، 2 ملاعق كبار نتاع النشا، 2 ملاعق كبار ايضا نتاع flan ذوق الفانيلا، وملعقه كبيرة تاع السكر، السكر حسب الرغبة. نخلطوا كلش بارد في بارد، نحطه مع النار مع التحريك المستمر حتى يثقل الخليط، نطفي عليه ونضيفه كطبقه ثانية. ومن بعد نحطوا التحلية تاعنا في الثلاجة على الاقل مده نص ساعة، ومن بعد نجبدوها. الفاكهة اللي كانت عندنا، بما انه كاين ال fraise والبنان، تقدروا تستعملوا غير ال fraise والبنان، ستفتهم مليح. ومن بعد راح تجيب زوج كيسان نتاع عصير البرتقال اللي يكون طازج، 2 ملاعق كبار نتاع flan vanille، ملعقة كبيرة تاع السكر، السكر حسب الرغبة، وملعقه كبيرة نتاع نشا. نخلطهم بارد في بارد، نحطهم على النار. كي تشوفوا الخليط ثقل راح نفرغوه في الاخير على الوجه ونخليوها تبرد على الاقل مده ساعة ونقدموها للسهره. صدقوني جات ضربه في البنه، غير جربوها. شهيتكم بالصحة، صحة سحوركم، والسلام عليكم.